السلام عليكم شيخ. السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ رانا نشوفوا في اثار الضرب راهي على اليوم تعرضت الضرب في مخفر الشرطة في ال commissariat تاع قصر شلالة، أمن قصر شلالة. تعرضت الضرب من طرف محافظ الشرطة، على يد محافظ الشرطة وعلى مجموعة من الشرطة داخل مخفر الشرطة، واستعملوا معي واحد الأسلوب تاع التعذيب، هو تاع علقوني ب les menottes في les escaliers، في الاخر الحديد تاع les escaliers، علقوني ب les menottes في زوج، وبداو يسكبوا عليا في الماء، فرغوا عليا الماء، وحتى بدا يقولوا لا ما تجيبش الماء سخون، جيب الماء البارد. ومن بعدها مدة، المهم انا في ال commissariat من 9 تاع الصباح حتى ل6 تاع العشية وانا في ال commissariat وفي قيد التحقيق، كانوا يحققوا معايا على قضية ما. من بعدها استعملوا معايا هذا العنف، ومن بعدها كملوا معايا هذا الاخر، عاودوا طلعوني للطبيب باش يجستيفوا باللي يا ودي انايا راني في حاله صحية ممتازة. انا هضرت مع طبيب، قلت له يا طبيب انا راني ماني في justice، ماني متهم، انا راني حقوقي، ناشط حقوقي، وراك راح تغلط غلطه تاع عمرك انه تجستيفي لهم باللي انا لاباس علي. انا مانيش لاباس علي، راني ديت الضرب المبرح اللي ورحت وطلعت نشمخ، والعبايه مقطعه، واثر الدم هنا في الرجلين، هاي هما في الرجلين، هاي وين، فهمت؟ ها هي العباية كاع مقطعه موسخه، فهمتي؟ ها هي هنايا ثاني موسخه، مقطعه موسخه. ها هي الضرب هنايا، ها هو الضرب هنا على مستوى اليد اليمنى، على مستوى اليد اليسرى، زائد هنا في الرقبة، ها عندك هنا في الرقبة اثار هنا، ومازال راه كلشي يصرى عليا. هو إيه، راني عندي شوية خيانات هنا. المهم من بعدها كي داوني للطبيب، عاودوا justifié لهم الطبيب اللي راه لاباس عليه وكامل في كامل يعني لما في قواه الجسدية. من بعدها واش داروا؟ خلوني في الساحة تاع ال commissariat ورماوني في الارض، وبداو يسحبوا فيا رايحين جايين، ومن بعد بداو يسكبوا ليا في الماء، يسكبوا فيا الماء. نهار اللي بقات ربع ساعة على المغرب باه يأذن المغرب، الاذان تاع الافطار، واش داروا؟ رفدوني في كروسه صغيرة تاعهم هذيك تسمى بولو، رفدوني بولو، هبطوني، خرجوني من البلاد كاع. نهار اللي اذن قال الله اكبر، رماوني في مكان isolé كاع، رماوني وخلوني طاحت كنت شوية في غيبوبة، مانيش فاقد الوعي شوية، parce que علاه في فاقد الوعي؟ طاح لي السكر كذا، يعني انهرت انهيار تقريبا كامل يعني. من بعد كي فطنت وكذا وروبوزيت مليح، عيطت لواحد الزميل، جاني في ذيك البلاصة، هو اللي حملني وجابني هنا للسبيطار، والسبيطار هنا شدوني، راني هنايا في الاخرى، وراني جيت باللي كان اثار كدمات على مستوى الجسم من طرف الطبيب المداوم هنا، ونزيدو نطرقوا الامور ونديطايوها احسن من هذا الفيديو ان شاء الله. ان شاء الله. باذن الله. ان شاء الله.